وباميلا الكيك؟ باميلا، باميلا حدا علمتني الحياة. هل أعجبت فيها وأنت بتمثل معها؟ أعجبت فيها كلها. لا. لو ما كنت متزوج ممكن كنت تتزوجها يوما ما؟ لباميلا؟ ما بعرف إذا بتقبل فيني، ما بظن بتقبل فيني. يعني لو ما كنت متزوج كنت تتزوجها لباميلا الكيك؟ هذا نصيب، يعني الزواج نصيب، ما فيكي. بس باميلا، غير هي كباميلا، أنا يعني وقت ما كنت عم تقولي على الفكر، باميلا مخ. باميلا كنت أقعد بالساعات بس هيك، كنا عم نصور مسلسل بتركيا أنا وياها. عن جد تعلمت منها كثير شغلات. بتفهم عليها لباميلا؟ يعني أنا ما بفهم عليها بصراحة. ما بتفهمي عليها؟ هي لأنه، آسف أنا، بس هي بعيدة شوي عن يعني هي غير تفكير النساء. يعني هي هيك، هي كثير يعني قريبة من رب العالمين للمعلومات. شو يعني غير النساء؟ فهم لي يعني تفكيرها غير تفكيركم، يعني ما بحسها هيك يعني. مش فاهمة أنا شو شايفني، أنا قاعدة قدامك يعني باميلا عاملة عالم آخر ونحن شو؟ لا يعني لا، sorry؟ ما هذا قصدي. sorry؟ sorry.